Hello there, my fellow dreamers. If it ever occurred to your tiny little brain that you want to be the next Kubrick or Nolan and change humanity, let me tell you, you will not. But then you can start trying by listening to me very carefully today, because what I'm going to say today, I'm not going to say it twice. And this is YouTube, and you can rewind as much as you see. See, brother, this is what I used to tell you about cheap ways of communication. Where is the value of... السينمائي عزيزي الفيلمر هو حروف مكتوبة تحولت إلى صور مطبوعة على فيلم أو رقميا، مهمة يشترك فيها عشرات مئات إن لم يكن آلاف البشر أحيانا. كل فيلم في العالم له ظروف مختلفة وحجم إنتاج مختلف، لكن في أدوار رئيسية موجودة في كل فيلم قسموها أصحاب استوديوهات هوليوود زمان إلى above the line و below the line. الناس اللي above the line هم المنتج، المخرج والممثلين وأي أحد أجره كبير ويحددوا التفاوض. الناس اللي below the line هم العمال ومساعدي الإنتاج ومساعدي التصوير اللي أجرهم ثابت باليومية. If you get to negotiate, you're above the line. If you take $100 a day, you take $100 a day. If it's a movie you make it with your friends, then you're all below the line. You don't even have a line. Just finish it and show it in a school or something. وخلونا نبدأ مع الرجل الأول في كل فيلم سينمائي، مو المخرج، المنتج. A producer is the most important man on set. He has to be great and marvelous. He has to be something like me. نعم، المنتج هو المالك الأول والأخير للفيلم، إلا إذا كان يشتغل تحت شركة إنتاج تملك الفيلم. هو العقل المطلع على كل مراحل الإنتاج. هو وفريقه من الممكن أنه يكونوا مسؤولين عن توظيف فريق العمل واختيار المخرج نفسه. هو المسؤول عن الأموال اللازمة لإنتاج وصناعة الفيلم، والمسؤول أيضا عن توزيعه ومشاركته في المهرجانات وتسويقه بالشكل الصحيح لتحقيق الأرباح. عشان كذا المنتج هو اللي يستلم جائزة البيست بيكتشر في الأوسكارز، لكن عشان يوصل الأوسكارز لازم يكون معاه فريق إنتاج ضخم ومبدع. يبدأ بالرجل الثاني في المشروع، المخرج. A director, which you will not be, not today, not tomorrow, not even in 10 years. Maybe never. صاحب القرار الفني الأول والأخير في الفيلم. المخرج هو الإنسان اللي يتخيل الفيلم في صورته النهائية ويشتغل تحت يده العشرات عشان يحققوا هذه الرؤية. في مخرجين يكتبوا أفلامهم بناء على قصص وروايات لكتاب آخرين، وفي منهم اللي يخلق قصص جديدة في original screenplays، وفي منهم اللي يستعين بالسيناريست عشان يكتب له نص يقوم هو بتصويره وإخراجه في فيلم. القصة هي الحبكة والشخصيات والأحداث. السيناريو هو التطبيق العملي لها على الشاشة من خلال حوارات، حركة كاميرا وزوايا وألوان. المخرج بشكل نسبي هو الرجل المسؤول الأول عن كل هذه الاختيارات. ومن أهم الناس above the line أيضا عندنا الممثلين، مؤدي هذه الحركات والأصوات، مجسدي شخصيات قصصنا المفضلة. يختلف أجر الممثل حسب نجوميته ونجاح أعماله، وزيهم زي المنتجين والمخرجين الممثلين أجرهم متفاوت، وغالبا يكون لهم نسبة مئوية من أرباح الفيلم. طبعا هذا ما ينطبق على الإكستراز والممثلين اللي عندهم أدوار مساندة صغيرة. Yeah, supporting roles and extras. I like them. You get them, you tell them this is how Stallone and Eastwood started and they walk their asses out. اوكي، صار عندك منتج، مخرج ونص وممثلين. ايش تحتاج؟ تحتاج جيش يا صديقي، الناس اللي below the line. وخلونا نبدأ بأحد أهم أقسام فريق الإنتاج اللي هو قسم الإنتاج، أو زي ما يسموه مكتب الإنتاج، واللي يكون تحت إدارة اللاين بروديوسر، اللي هو ممكن يكون هو نفسه البروديوسر على حسب احتياجات الفيلم. اللاين بروديوسر غالبا هو المسؤول عن الأموال والميزانيات وإصدار التصاريح، ومن الممكن أنه يشتغل تحته برودكشن مانجر مهتم بالتقارير اليومية للتصوير والموافقة على الكول شيتس، ومن الممكن أيضا أنك تلاقي تحتهم برودكشن كوردينيترز وبرودكشن أسيستنتس، وهذول مهامهم تتنوع من طباعة أوراق، توصيل أوراق، تحميل ملفات، توصيل ممثلين، يجيبوا قهوة، أي حاجة. فريق الإنتاج من الممكن يكون عنده أيضا محاسبين ومحامين حسب ضخامة
ضخامة الفيلم. طبعا في الفيلم اللي مع أصحابك المنتج هو اللي حيسوي كل هذا، بس في النهاية هو صاحب الحصة الأكبر في الفيلم. Remember when I told you about Benjamin? It's all about him. المخرج عنده فريق مساعدين يساعدوه. يبدأ بمساعد المخرج الأول، المسؤول الأول على الست اللي هو موقع التصوير، حلقة الوصل ما بين المخرج والممثلين وباقي الأقسام، وهو اللي غالبا تلاقيه يزعق في الست كات اكشن اجين. مو المخرج. من الممكن يكون عندهم كمان سكند اسيستنت دايركتور، وهذا اللي يهتم بالممثلين الاكستراز فاكرهم. ومن الممكن يكون في مساعد مخرج ثالث حسب ضخامة الست واحتياجاته. في وسط اي موقع تصوير او ست في العالم حتلاقي قسم الكاميرا والصوت، وهم المسؤولين عن تصوير وتسجيل كل هذه الحركات والحوارات عشان توصلنا في المنتج النهائي بشكل سليم. رئيس قسم الكاميرا هو الدايركتور اوف فوتوغرافي، مدير الصورة، وهو المسؤول عن حركة الكاميرا، زواياها والألوان اللي تلتقطها بالتعاون مع المخرج. في علاقات دائما مستمرة ما بين مخرجين ومدراء تصوير، زي ما نشوف أندرسون اللي معاه يومن، ونشوف تارانتينو معاه ريتشاردسون، ونشوف نولان معاه وولي بفيستر. في كثير من الأحيان نلاحظ أنه الدايركتور اوف فوتوغرافي هو نفسه اللي يشتغل على الكاميرا ويحركها، وفي أحيان أخرى نلاقي تحته كاميرا أوبريتر، وإذا كان في أكثر من كاميرا في الست نلاقي كاميرا أوبريترز، كل واحد منهم تحته اسيستنت كاميرا يساعده في تعديل الفوكس وتغيير العدسات، واذا كان الست ضخم نلاقي فيه سكند اسيستنت كاميرا، وهذا غالبا اللي تلاقيه ماسك الكلابر بورد. C4 take 1. فايدة السليت انه تتسجل عليه معلومات المشهد، تاريخ اليوم، الممثل، المخرج، عشان المونتير لا يضيع في المونتاج. في كل فيلم ست برضو عندنا فيلم لودر، وهو زمان اللي كان بعد ما تتصور اللقطات ياخذ الفيلم ويحفظه في اسطوانات، والان صرنا نسميه اي لودر لانه ما صارت افلام، صار ياخذ المقاطع ويرفعها على هارد درايفز لحفظها. اما بالنسبة للصوت فعندنا الساوند سوبرفايزر، واللي يشتغل تحته البوم اوبريتر، نسبة البوم مايك، الميكروفون طويل الرقبة اللي تشوفه في مواقع التصوير. من الممكن ان نشوف تحتهم ايضا ساوند تكنيشنز، وهم المسؤولين عن تمديد الكيابل والاسلاك في حال ضخامة الست ووجود اكثر من مايك. Test 1 2 3 1 2 3. Is this thing working? نيجي الآن للقسم الثالث بعد الإنتاج والكاميرا والصوت، ألا وهو الإضاءة والجريب. يترأس قسم الإضاءة الجافر، وهو المسؤول عن الإضاءة، يختار أي نوع إضاءة وحجمها وكيف وليش بالتعاون مع المخرج، وإيش الكهرباء اللي يحتاجها لإضاءة موقع التصوير. تحته يشتغل الجافر بيست بوي، وهو اللي يساعده في الجدولة وتأجير معدات الإضاءة وتحميلها وتركيبها. Cinema, my friend, is a camera, a source of light and meaning. If you have no light, you have no cinema. تحت قسم الإضاءة يشتغل أيضا قسم الجريب، اللي تعني حرفيا قبضة أو مسكة، إلى أنه معناها المعدات الغير كهربائية الخاصة بالإضاءة، وراح تتفاجأ من كميتها وتنوعها، فلاجز، سي ستاندز، ديفيوزرز وغيرها. بالإضافة أنهم أيضا يهتموا بالمعدات الضخمة اللي تساعد الكاميرا زي الرافعات والدولي تراكس وغيرها. الكي جريب والبيست بوي حقه مساعدينهم مسؤولين عن كل هذه العدة والتحميل والشيل وتركيبها بشكل سليم في موقع التصوير. Although it's called the best boy, even girls can do this job. But it's the old studio days when we didn't have females on set. But then we started to have them. نيجي الآن لقسم الارت دايركشن، واللي يعني بموقع التصوير أثاثه وديكوراته وشكله الخارجي، اللي يترأسه البرودكشن ديزاينر مصمم الإنتاج، واللي بالتعاون مع المخرج من الممكن إنه يكون تحته أقسام ثانية ومساعدين وعمال وشركات بناء وهدم ومقاولات. أيضا عندنا الارت دايركتور، وهو اللي مسؤول عن الأثاث والديكور وألوانها وأماكنها في الصورة بالتعاون مع المخرج طبعا. وعندنا أيضا بروبس ماستر، ونعني بروبس هي الأدوات والألعاب والإكسسوارات والأسلحة وأي حاجة يستخدموها الممثلين أثناء أداء المشاهد. ونروح أيضا لقسم الكاستنج، اللي يترأسه الكاستنج دايركتور، وهو المسؤول عن تجارب الأداء واختيار الممثلين اللي يناسبوا رؤية المخرج في الفيلم. وبعدها ننتقل لقسم الملابس، لأنه كل الممثلين والممثلات اللي تكلمنا عنهم يحتاجوا أحد يلبسهم، نسميه الكاستم ديزاينر، مصمم الأزياء المسؤول عن الوردروب. نحتاج أيضا هير ستايل
ستايلر عشان شعورهم، نحتاج ميك اب ارتست عشان يعمل لهم الميك اب تحت الإضاءة الشديدة، وإذا كان عندك حروق وزومبيز ومخلوقات غريبة هتحتاج سبيشال افكتس ميك اب ارتست. وعلى سيرة المخلوقات الغريبة انت ممكن تحتاج ديبارتمنت لحاله للسبيشال براكتيكال افكتس، وهي المؤثرات العملية الحقيقية اللي بتصير امام الكاميرا، مطر كذبي، انفجارات، مباني تطيح، مخلوقات فضائية، مركبات فضائية. مو كل مخرج يحب يزيف هذه الاشياء في مرحلة المونتاج بصور منتجة كمبيوتريا، في كثير منهم عنده اقسام خاصة للبراكتيكال افكت تصنع لهم هذه الاشياء عشان يحافظوا على واقعية وحقيقية افلامهم. واخيرا قسم التموين يا صديقي، لانه كل البشر هذول هم قاعدين يشتغلوا، فتحتاج قسم لحاله عشان يوفر لهم اكلهم وجباتهم اليومية، ومحطة خاصة فيها موية قهوة وسناكس عشان يقدروا يشتغلوا 8 و12 واحيانا 18 ساعة متواصلة. من الممكن انك تستهين فيه، لكن حقيقة مسؤول الكيترينج من الاخر هو اللي بيوكلهم. Everybody got to start somewhere, right? Hey, Amelia! If I saw that cop on screen again, I'll be so goddamn mad. هذه كانت أهم أدوار فريق عمل إنتاج أي فيلم سينمائي عزيزي الفيلمر. طبعا أنا لسه ما تكلمت لك عن مرحلة ما بعد الإنتاج، البوست برودكشن، وهناك في فريق عمل من محررين ونيردز وإديترز قاعدين يقطعوا اللقطات ويركبوها مع بعض، وناس غيرهم يلونوها، وناس غيرهم يرسموا عليها الفيجوال إفكتس والصورة المنتجة كمبيوتريا، وناس غيرهم يجيبوا الأصوات ويركبوها ويحطوا الموسيقى والسكور عشان في النهاية يطلع لك فايل صغير حجمه 2 جيجا تروح انت تحمله تورنت. I'm no pirates when I see them. كل فيلم مدته ساعة 2 أو 3 أخذ من حياة بشر أسابيع، شهور، إن لم يكن سنين في بعض الحالات عشان يوصلك بصورته النهائية. طبعا أنا وأنت لسه ما تكلمنا عن فرق التوزيع والتسويق ووكالات الدعاية والإعلان اللي مهمتهم إنهم يبيعوك الفيلم ويروجوا له بشكل سليم ويحطوه في سينمات ومنصات من السهل عليك الوصول لها. ما في مخرج بدأ بالموارد هذه والأعداد الضخمة هذه والقدرات. عشان تصنع أفلام بهذا الحجم لازم تكسب ثقة الناس وتبدأ من الصفر، كاميرا، فريق صغير، وقصة مثيرة وجيدة. كل اللي تكلمنا عنه من غير قصة مكتوبة بشكل سليم ما يسوى الشيء. إذا كان في أي مسمى وظيفي فاتنا ونسينا نتكلم عنه في هذا المجال اكتب لنا إياه في التعليقات، بالإضافة لأي موضوع ترغب من فيلمر أن يتحدث عنه في الفيديوهات القادمة. واسمحوا لي أني أختم بمقولة العظيم أورسون ويلز صاحب سيتيزن كين لما قال إنه الكاتب يحتاج قلم والرسام يحتاج فرشاة، لكن صانع الأفلام يحتاج جيش. And you still here opening your mouth on this YouTube crap while you can go and make a picture or at least go watch one. And while you do that, have some decency and take a look at the credits at the end. They put them for a reason, right? And you can be a film. Let's go back again.